tendez vos mains, meurtri se met l'amour et puis donnez la vie. Enfants de tout pays et de toutes couleurs, vous avez dans le cœur notre bonheur. C'est dans vos mains que demain notre terre sera confiée pour sortir de la nuit. Et notre espoir de revoir la lumière est dans vos yeux qui s'éveillent à la vie. Séchez vos larmes, jetez vos armes, faites du monde un paradis. Enfants de tout pays, tendez vos mains. Pensez au passé de nos pères et aux promesses qui n'ont jamais tenu. La vérité, c'est d'aimer sans frontières et de donner chaque jour un peu plus. Car la sagesse et la richesse n'ont qu'une adresse, le paradis. Enfants de tout pays, tendez vos mains, semez l'amour. Et puis le jour où l'amour sur la terre deviendra roi, vous pourrez vous reposer. Lorsque la joie ouvrira nos prières, vous aurez droit à votre éternité. Et tous les rires de votre empire feront du monde un paradis. Enfants de tout pays, tendez vos mains, meurtri semez l'amour et puis donnez la vie. Enfants de tout pays et de toutes couleurs, vous avez dans le cœur votre bonheur. رجع لكم مره ثانيه. النهارده عندنا فاشن شو، حاجات صيفي ولطيفه ومختلفه. وخلونا مره ثانيه نرحب باثنين مصممات ازياء بيشرفونا دايما وينورونا في ساعه مع شيف، ونبتدي باستاذه نيفين حمدي. اهلا وسهلا. اهلا بيك. ايه الاخبار؟ الحمد لله حاجه حلوه قوي بصراحه. وكمان مصممات الازياء استاذه رحاب محمد. رحاب، ايه الاخبار؟ الحمد لله. كله تمام. رحاب، احكي لنا كده الكولكشن الصيفي السنه دي فيها ايه؟ شيفون، دانتيل، الجيبيرات موضه جدا، والدانتيلات بكل الوانها بكل اشكالها، بهستيريا، فساتين وجوبات وشورتات وكل حاجه. طب احنا دايما متعودين ان الجيبير والدانتيل بيبقوا حاجات السواري والابريميدي وكده، انتوا عاملينهم في الكاجوال؟ هم موجودين اوريدي في الكاجوال. السنه دي موضه جدا في الكاجوال شورت بالجيبير. يس. بس متبطن اكيد. ولا كشميو؟ لا لا لا، شورتات خروج. اوكي. متبطنه بالعادي، اسود واوف وايت، كل الالوان. اوكي. نيفين، في الوان محدده عندكم؟ عندكم انتوا مش على الموضه. لا، الاسود الغالب عندنا دايما. والالوان اللي هي بقى الاسترايكنج قوي اللي هي اورنج، فوشيا، الوان جامده يعني، ما فيش حاجه محدده. اوكي. طيب انتوا كل حاجاتكم كاجوال؟ اه. مش كده، انتوا على طول متخصصين في الكاجوال؟ انا بتلبس كتير. اه. طيب احنا معانا دلوقتي الحاجات على الشاشه، وخلينا نبتدي بده. اوكي. المارجريت ماريا لابساه، ده ايه بقى؟ ده دانتيل. ايوه ده دانتيل. احنا لعبنا السنه دي بالدانتيل كتير لان هو طالع موضه في كل الموديلات. عاملينه ايه، كروازيه من تحت؟ اه، كروازيه يعني قماش زي بانشو كده متربط في بعضه. اوكي. الموديل ده لذيذ بصراحه. اه. طب نشوف اللي بعديه يا رأي لو سمحت.
والفستان اللي بعديه او الموديل اللي بعده ده الايره كانت اللي كانت ايره لابسه. ده ايه بقى؟ خلي رحاب تحكي لنا عنه. ده ايه رحاب بالظبط؟ ده سلوبات عادي جدا، وده زي كيمونو عليه. تمام. والكيمونو ده فيه ترتر على الجناب بتاعته دايره. لان الحاجات دلوقتي كمان بقى السنه دي موضه جدا ده لو الكيمونو ده اتقفل هيبقى شبه العبايه. ممكن يتربط، ممكن يبقى رمضاني عبايه رمضان. ممكن يتربط على فلاج، يعني ممكن ليه كذا كذا استخدام بالظبط. ممكن حتى في ناس بتاخده اللي هم بيلبسوا عبايات بياخدوه فوق العبايه. اوكي نشوف انستازيا. اوكي ده ايه بقى؟ ده نوع من انواع الدانتيل، بس دانتيل على قطن زي الشبك كده. ممكن يبقى هو دانتيل اكتر على على قطن. ومفتوح لغايه يعني تحت عند الوسط. والاكسسوري دي انتوا اللي عاملينها؟ لا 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 اوكي مش الدرجات. طيب كده شفنا اول جزء من الكولكشن. مش عارف المودلز ار يو ريدي؟ اوكي اوكي. طيب الحاجات دي معمول منها الوان واحده ولا كل حاجه معمول منها كذا لون؟ في حاجات معمول منها كذا لون، وفي من الحاجه اللون بس، يعني الاسود الاخري اللي هو زي الشبك او دانتيل ده معمول منه الاسود بس. اوكي خلينا نشوف بقيه الفاشن شو والمودلز يتفضلوا. عاجبني في حاجات كنا يعني ناس كتيرة أو ممكن أعمار كتيرة وأذواق كتيرة مختلفة ممكن يلبسوها، والقطعة الواحدة ممكن تلبس في كذا مناسبة أو في كذا حاجة. دي أحلى حاجة. دي حاجة مهمة جدا.
طب عايز اعرف انتوا بتتخانقوا كل قد ايه بقى؟ على فكره انا متخانق كتير دلوقتي وبنتفش على بعض كتير. تيجي نتخانق دلوقتي؟ ايوه تيجي نتخانق دلوقتي. يعني بس على طول. لا لا بس على طول في خمس دقايق يعني. والله بس انا دايما بس انت بتقول لي ان دايما نيفين هي كلامها بيمشي في الاخر، ليه كده يا ريحان؟ لا على فكره ده ما حصلش وبسنت ما قالتش كده على فكره وما ينفعش كده عشان انت حابب تتعب حد النفوس شويه. لا بس انت ما قلتش كده على فكره. لا هي قالت لي ان انت دايما رحاب تشتكي لها بتقول لها ان دي دايما ماشيه معلش لازم تشتكي مني صراحه. انا تعبانه صراحه لازم تشتكي. طيب حاجتكم انتوا يعني ما عندكمش حتت بتوزعوا فيها المكان بتاعكم؟ هنزل لكم الفيسبوك، نزلوا لنا الفيسبوك الخاص بيهم دلوقتي على الشاشه. ليه اخترتوا ان انتوا ما تحطوش في محلات؟ بص هقول لك السبب، ان انت ما بتتوسع قوي الموضوع بتبتدي الكواليتي بتقل والمواضيع ما تبقاش مظبطه قوي. وبعدين بتنزل بقى في بالموضوع بينتشر فالحاجه بيبقى منها كتير. يعني احنا راضيين على قد الموضوع كده دلوقتي كذا حتى يبعت لي انبوكس جمله فبقول لا ما لا. اول الخامات اللي بنجيبها مش رخيصه ان انت تقدر توزع منها. يعني الناس برضو في التوزيع عايزه تكسب مش عايزه الحاجه تبقى يعني هامش ربح بسيط، فده طبعا ما اقدرش ان انا اوزع منه خالص. اوكي صعب. بس احنا عايزينكم تنتجوا اكتر وعايزين تصدروا مثلا. يا رب يا رب دايما يعني ان شاء الله. بس يعني الانتشار داخليا احنا خلينا خارجيا بلاش داخليا يعني دي سياستنا الخارجيه. احنا مع السياسه الخارجيه احنا اقوى في السياسه. ايوه حقيقه بجد. هنشوف الجزء الثالث من فاشن شو ونرجع نتكلم معاكم والمودلز. اتفضلوا. Je vis comme si j'étais en vacances. Je vis comme si j'étais éternelle. Comme si les nouvelles étaient sans problème. Moi, je vis d'amour et de rire. Je vis comme si y avait rien à dire. J'ai tout le temps d'écrire mes mémoires, d'écrire mon histoire à l'encre bleue. Laissez-moi danser. Quand ça va pas, je tourne le disque. Je vais, je viens, j'ai appris à vivre comme si j'étais libre et en équilibre. Moi, je vis d'amour et de rire. Je vis comme si y avait rien à dire. انا عايز اعرف انتوا الخامات بتاعتكم شكلها غالي الحقيقه. دي خامات مصري ولا مستورده؟ لا مستورده. للاسف المصري ما فيهوش الالوان والرسومات او الديزاينز اللي هي المختلفة الشيك للأسف. ما عندناش القصة. هي الحاجات دي مطبوعة ولا مرسومة بالإيد؟ لا لا دي قماش. هو دي قماش في من الطلعة اللي قبل دي كان في الشيفون الجوب بتاع. لا مش الجوب، كانت حاجة زي اللي مربوطة من قدام. لا دي مطبوعة. كل ده مطبوع. في حاجة بس يدوا الإفكت إن هم مرسومين بالإيد. كأنها مرسومة. اوكي طيب الصيف السنة دي واضح إن هو اللي انا شايفه من كل الديزاينرز بما فيهم انتوا ان مفيش حاجه واضحه ملوش ملمح معين نقول ده بتاع السنه دي. في كل حاجه. هي الحاجه الوحيده اللي واضحه وصريحه فيه القصير قوي من قدام وطويل من ورا. دي اكتر حاجه واضحه. بالشرطات. بالشرطات على فكره. بالشرطات. بالشرطات والله. لعلمك. تقولي بالشرطات. المره الجايه على فكره. المره الجايه. انتوا النهارده شرفتونا ونورتونا. ربنا يخليك. ودايما نحب نشوفكم عندنا في ساعه مع الشيف
بس انا مش موافق ان انتوا ما بتوزعوش حاجاتكم، انا عايز اشوف حاجاتكم في السوق اكتر ان شاء الله. حتى لو هتعملوا كولكشن تبقى خاصه ليكم وكولكشن تبقى خاصه للسوق، هي دي اللي ممكن تحصل ان احنا نعمل كده، عشان احنا عايزين نشجعكم بس على انتوا تصدروا الحاجات ان شاء الله. يا رب المره الجايه هتقولي لي شريف بنصدر حاجاتنا. طب يا رب ما صدرناش نعمل ايه؟ لا هتيجوا بقى ما صدرتوش هتيجوا بقى. بشكركم، بشكر النهارده مصممات الازياء اللي كانوا معانا النهارده، زانيفين حمدي واستاذه رحاب محمد على وجودهم معانا النهارده. نشكر المودلز اللي شرفونا ونورونا النهارده، ايرا وماريا وانستاسيا. الميك اب اللي معمول النهارده للمودلز والضيوف من عادل حمدي والكوافير تامر ابراهيم واحمد ابراهيم. يا رب حلقتنا النهارده تكون نالت اعجابكم. ما تعبناش النهارده من البدايه، عندنا اعاده 3 فجر بتوقيت القاهره بكره السبت، ومعانا في المطبخ مدام امال جلال، وبعد كده عندنا فقره طبيه مع دكتور محمد لمعي اخصائي تجميل اسنان وعضو الجمعيه الدوليه لتقويم الاسنان بالولايات المتحده الامريكيه. بعد كده عندنا مفسره الاحلام استاذه اسماء بدوي هتشرفنا وتنورنا. يا رب النهارده لبكره مصر بلدنا تبقى في احسن حال، نشوف مصر ام الدنيا وقد الدنيا. شكرا لكم وسلام عليكم. Don't make me cry.